أهلا وسهلا خوتي خواتاتي، السلام عليكم. أول حاجة غادي نقول لكم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خوتي خواتاتي، soyez la bienvenue à ma chaîne, la chaîne de Samara TV. أهلا وسهلا بكم، وعيد مبارك سعيد لجميع الأمة الإسلامية في جميع أقطاب العالم. خوتي خواتاتي، اليوم إن شاء الله ديما كنتو كتسولوني فاش كنت كنمشي الأكسيون. فاش كنمشي لاكسيون كتقول لي واشنو شريتي واشنو خديتي واشنو شريتي واشنو خديتي. المهم كاينين هنايا شي حويجات في هاد التصويره هادي، راه ماشي من اكسيون ولكن حويجات اللي خديت هاد ديرنييرمون الخاصين بك سيداتي. لان الاخوه سمحوا لي في هاد الفيديو راه غادي يكون غير السيدات. المهم استسمح. المهم هنايا خوتي اخواتاتي، البنات اللي ساكنين وعندهم اكسيون هادشي كنصحهم بهذا البرودوي هذا سميتو كورليس. هذا واحد الكريمه بحال مين ما كيكونش عندك الوقت ديري البروشينغ ولا تليسي. شي مرات كيكونوا شي صغيبات طالعين، المهم الشعر كيكون طالع ناشف، خاصو التغذيه خاصو هادي. المهم نتيا فاش كتغسلي شعرك كدوزي هاد لا كريم هادي وكتحيد لك دوك الزغيبات اللي كيطلعوا. شي مرات الشعر كيتشنتف، انا عندي شعري كيتشنتف مره حتى هو كيطلع له الدم وكيتشنتف وكيطلع ليا الشعر والزغيبات مره كيمشيو كيديروا لي البارابول. على داكشي هذا زوين، هاد الكريمه هادي ننصحكم بها خوتي خواتاتي. المهم هذا سكراب، هذا واحد الكوماج زوين لابو. المهم انا جاني غريب في الاول لانني فاش خديته لقيت الحبيبات ديالو رقيقه وجاي في شيشكل، يعني ما كيأثرش على البشره وزوين، وفيه 96% من المواد الطبيعيه، يعني ما فيش بزاف المواد الحافظه، وهذا هو اللي خلاني ناخده. المهم 1.59 كيدير شي حاجه بحال هكا. المهم هذه ثالث حاجه اللي خديتها غير البارح. هاد الشي كامل اخوتي راه ما خديتوش مره واحده، راه خديت كل مره كنت كناخد شي حاجه. وجات المناسبة أنني قلت شنو نحط لي فيديو مع مليتو لي فيديو ديال الأكسيون، قلت له نحط لكم المشتريات ديال الأكسيون. المهم خوتي خواتاتي، البارح مشيت لقيتهم حاطين هاد اللعيبه هادي اللي عنده مشاكل مثلا في الظفار ولا كيبغي يقاد. المهم هادي ديال لا مانيكور، يعني كتقادي بها ضفرانك، هي المهم كتبردي بها ضفرانك، واحد باش كتحيدي لا بومورت، واحد باش كتمسحيهم كتبرديهم، واحد باش كتمسحيهم. ولا بغيتي المبرد يكون شويه غليظ، بغيتيه يكون ديال الجناب، كاين هذا ديال الجناب. المهم زوينه هذه ننصحكم بها، اللي عنده مشاكل مثلا هذه كتصلح لي. انا خديتها اساسا للرجلين، لان الضفار ديال الرجلين شي مره كيكونوا صعابين في التقطاع. راكم عارفين الرجل كناخذوا ليها ديما واحد المقص شويه كيكون كبر من المقص ديال اليدين. المهم انا عندي مشاكل مع واحد الضفر، يعني هذه غادي تصلح لي مزيانه، وغادي تجيني هي هذيك باش تبردي ضفارك. المهم يبقاو ضفارك زوينين ونقيين والحمد لله. المهم هذه خوتي خواتاتي ننصحكم بها، ثمنها زوين، النورو 99 اورو 99، يعني ما كاملاش. المهم ديك 20 درهم 25 درهم. زوينه الصراحه، ديريها في الا كنتي مسافره ديريها في لافاليز ديالك سهله، تو لانسيغ دون تا فاليز سهله. المهم هادشي انا بعدا عجباتني. الثمن سورتو الثمن بقيت كنقول هذا هو الثمن ولا ماشي هذا هو، الساعه صدق هو هذا. خوتي خواتاتي، كاينين شي خواتات سولوني قالوا لي ايناس باغا كتستعملي شعرك. انايا كنت كنستعمل لوريال، ولكن دابا من بقيت كنمشي لاكسيون كنلقاهم حاطين هذه، وكنلقى الناس كيهزوا منها وديما خاويه بلاصتها وداكشي. قلت حتى علاش ما نجربهاش انايا. المهم هذه غارني، ما عرفت كيجيبوها من اسبانيا ولا شي حاجه. المهم بقيت كنشوف لان من اوروبا، يعني ماشي من زعما المنتوج زوين الصراحه، وخلات لي واحد اللمعه في الشعر ديالي، وانايا جيت فوالا تري كونطون زعما وخديتها. ودابا كناخذها ديما، هادي كناخذ الرقم 3 اللي مهتم، يعني شاتان فونسي. هادي خوتي خواتاتي. المهم هادي كتصلاح الهالات ديال العين. كنت شفتها من خديت سكراب المره الفايته، وقلت والله ما ناخدها، خديتها البارح يعني. سكراب كنت خديته هذه يومين ولا 3 ايام، هذه خديتها البارح. الصراحه زوينه، كديريها في الثلاجه، سي ان سيروم كديريه في الثلاجه، فيها لداخل واحد السيروم باز دو كافيين، يعني فيه الكافيين اللي كتكون في القهوه، ديك الماده اللي كتكون في القهوه واللي كتنشط الدوره الدمويه. وزوينه الصراحه، انا غادي نجربها، مازال ما جربتها الصراحه، غادي نحشيها في الثلاجه
من بعد كتجبديها من الصباح للصباح، كتكون هذيك الدراجه اللي كتكون كتشوفوا فيها كتكون بارده، وكتدوزيها تحت عينك، تبقاي ماشيه جايه ماشيه جايه، وديك الدوره الدمويه حيت مشي مره كتزرق. انا من كنكون عيانه مشي مره مع الصهير في اليوتيوب وداك الشيء كتكون تحت العين ديما زرقاء ومهم وانتفاخات وداك الشيء. راني نجربها ونرد عليكم خوتي خواتاتي. المهم ها السكراب الهادي، المهم انا راني دايره كي شي دريه صغيره فرحانه بدوك الحويجات، يلا يقتلنا مع اولاد بنات الشعب. انا شريت هذاك الشيء بسيط، قلت نوريه للبنات اللي مهتمين بالمشتريات، كتكون رخيصه وزوينه. المهم خوتي هنايا ندوزو خواتاتي، ندوزو لواحد الوصفه زوينه كنت جربتها، شاركت غادي نشاركها معكم. كنت جربتها المرة الأولى وبغيت نجربها المرة الثانية ونصورها لكم. هاد الوصفة هذه كانت حازت على ملايين، تقدروا تطابيو وصفة للشعر اباز دو بانان ديال البنان، وغادي تخرج لكم الوصفة راهي معروفة بزاف. المهم هنايا غير واحد الدقة، راه ما عادش تكمل لي الوصفة حتى الأخير، وأعتذر منكم لان عندي مشاكل في الهاتف ديالي، خصني نفرغه من الفيديوهات، كيبقاو الفيديوهات من اورو مع كنت كندير الفيديوهات بزاف، يعني كل مره خصني نمسح الفيديوهات باش نعاود، وعندي لي زابليكاسيون داكشي، يعني راه حدو قدو، يعني لا ميموار راه حدها قدها. وهنايا تطفالي حتى كنت كنصور لكم الوصفه مره واحده طفات. المهم عادي نكمل لكم شفهيا خوتي خواتاتي. هنايا خديت البنانه، المهم معستها مزيان، من معستها وداكشي قديتها، المهم كتولي مطحونه. من بعد كتاخدي المهم المره الاولى كنت خديت صفار بيضه، وهاد المره هادي قلت علاش ما ناخدش انا البيضه كامله، بغيت نلعب فيها زعما كاين انتيليجنت. غير هي واحد الحاجه، انا ما ننصحكمش الصراحه ما ننصحكمش، هاني معستها لكم مزيان، ما ننصحكمش هذيك البيضه كامله، ما ننصحكمش بيها. انا درتها وندمت. ديروا نتوما نص صفار بيضه باسطه، يعني ما تكتروش على راسكم، لان هنايا درت اكبر غلطه في حياتي هي هذه. لا لا ماشي اكبر غلطه في حياتي، ها كنضحك معكم اخوتي وصافي. المهم هنايا صافي انا معست هاد البيضه وشت هذاك البيض محرحر، وانا نقول ناري حرحرتها. المهم هنايا بقيت كندور كنقول يا ناري هادشي جاري يا ناري. ايوا المهم خوتي قبلوا عليا، المهم قلت واخا هكاك ندوزها في اليوتيوب، غير ما ديروش بياض البيض. بياض البيض خليوه ابار، راكم عارفين البيض عنده منافع كثيره، ديروا غير صفار البيض. بياض البيض خليوه في واحد الفنجان ودوزوه على وجهكم، كينقي الوجه من الرؤوس السوداء. ديروا معاه كلينكس من الفوق، من بعد غير ينشف جبدوا داك كلينكس كتولي لابو نيكال. وإلا كانت عجبتكم هاد الوصفه نقدر نبارطاجيها معكم المره الجايه، الا عجباتكم كتبوها لي في التعاليق. المهم هنا حرحرتها ناري اليوم مبغري وناري يا ناري. المهم حرحرتها هنا فين غادي تقطع لي شويه وغادي تقطع لي الفيديو، غادي نقول لكم شكرا خوتي خواتاتي. غير هي هنا الحاجه اللي ناقصاكم هي الزيت، ديروا افضل زيت اللي كتعجبكم لشعركم، يا زيت املو يا زيت املا، يا زيت الزيتون، يا زيت لافوكا، وشكرا لكم.